بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم مرة تانية في قناة زوكا تك. النهاردة هنشرح مع بعض ازاي نعمل حماية للبيانات بتاعتنا في شيت الإكسل من المسح أو التعديل. الفيديو اللي فات أنا شرحت لكم ازاي تعملوا باسورد للإكسل شيت بتاعكم. النهاردة انت مضطر تدي الشيت ده لحد يشتغل عليه أو هيقرأ منه بيانات. ازاي نعمل له حماية ان هو ما يقدرش يعدل أو يمسح منه حاجة. كل اللي أنا بعمله موضوع سهل جدا. بروح على ريفيو وادوس على بروتكت شيت. بيديني ان انا ممكن اكتب باسورد او لا براحتك يعني، وتروح دايس اوكي. كده انت عملت حمايه للشيت بتاعك، يعني لما اجي ادوس دبل كليك عايز اعمل اي تعديل هو هيرفض، او لو دوست ديليت عشان خاطر امسح هو برضو رافض. عشان خاطر كده انت عملت حمايه. كل اللي انا عملته رحت على ريفيو دوست بروتكت شيت. ازاي تشيل الحمايه دي تاني؟ بتروح على نفس المكان ريفيو وتدوس على ان بروتكت شيت. موضوع سهل جدا جدا ومفيهوش اي مجهود. طب انا هدي الشيت ده لحد وعايزه يعدل فيه او هيعمل داتا انتري فيه، يعني مثلا هو هيدخل الايراد والمصروف وانا عامل معادله هتطلع له الصافي اوتوماتيك، فمش عايزه يلعب في الكولوم بتاع المعادله ده. انا مش عايزه يجي في المكان ده ويقعد يعدل فيه اي حاجه ولو حتى بالخطأ. ازاي نحدد خلايا معينه نعمل لها حمايه؟ كل اللي احنا بنعمله بنروح على اقصى اليمين كده او اقصى الشمال ايا كان اللي انت فاتحه انجليش او عربي. بنعلم على الشيت كله وندوس كليك يمين فورمات سيل ونروح على بروتكشن. ده بيكون من ضمن التابات اللي موجوده في البوكس ده، ونشيل التشيك بوكس ده من على لوجد. بنخلي كل الخلايا unlocked، يعني بنشيل العلامه اللي احنا معلمينها هنا على لوجد. كده الخلايا كلها بقت unlocked. ونيجي على الخلايا المعينه او الروم معين او الكولوم المعين اللي احنا عايزين نعمل عليه حمايه ونخليه لوجد. ادي علمنا اهو على الخلايا بتاعتنا. كليك يمين فورمات سيل بروتكشن ونخليها لوجد وندوس اوكي. يعني خلينا كل الشيت انلوجد وجينا عند الخلايا بتاعتنا اللي احنا عايزين نعملها او عايزين نقفلها خليناها لوجد. وبعد كده نطلع على بروتكت شيت وندوس دخل باسورد او لا براحتك وتدوس اوكي. كده لو حبيت اعدل هنا هيعدل معايا عادي، لكن لو جيت اعدل في المكان اللي انا عامله لوجد هيرفض الاكسل. يبقى انا كده حددت خلايا معينه قدرت ان انا اعمل لها حمايه. هقولها لكم تاني سريعا. بنعلم على الشيت كله كليك يمين فورمات سيل ونشيل العلامه اللي على لوجد بتلاقيها بروتكشن دي في اخر تاب موجوده وتدوس اوكي. والخلايا اللي احنا عايزين نعمل لها حمايه نخليها هي اللي لوجد من فورمات سيل بروتكشن ونعلم عليها على لوجد وندوس اوكي ونروح رايحين عاملين بروتكت شيت. يا رب اكون افدتكم ونلتقي في فيديوهات اخرى ان شاء الله.